الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبداو الدرس الأول ديال لو مايكروسوفت وورد. قلنا لو مايكروسوفت وورد c'est un logiciel de traitement de texte. Elle permet de traiter un texte, elle permet de manipuler toutes les opérations concernant un texte, يعني l'alignement, كيفاش نموديفي لا تاي et كيفاش au début نتريتي هاد لو تكست هذا وكيفاش نانسيري لي طابلو اي يعني اي حاجه نحتاجوها bien sûr pour traiter notre texte. Alors j'ai déjà traité un texte اللي ديجا عندي هنا في البيرو باش ما ناخذوش الوقت بزاف. دونك دوبل كليك على لو مايكروسوفت وورد او لا على هاد لو فيشي باسكو il est déjà sous forme d'un fichier, il contient des informations اللي هو un texte écrit par défaut. دونك هنا عندي un titre, لا طاي ديالو سي 14. نحاول في الاول بعدا قبل ما نبداو نرجع لو تكست ديالي يعني افيك ميم طاي اي كل شيء الينيي ا غوش، حيت lorsqu'on commence à éditer ان تكست يعني من نبداو الكتابه ديال التكست في الاول كيكون عندي لو كيرسور اي لا بوزيسيون دو كيرسور كتكون اغوش. بحال دابا مايكروسوفت اوفيس. دونك هنا غادي نبداو تريتي ان تكست مثلا لو مايكروسوفت وورد est un logiciel de traitement de texte. نعتبروا هذا سي لو تيتر. الوغ قبل ما نرجع هاد لو تيتر او سونتر كيفاش نكبر لا طاي ديالو لي كولور، دونك في الاول كنكتب لو تكست ديالي عادي. دونك غنبرك على لا توش اونطري اي جو كومونس بروميي باراغراف. ملي كنكمل باراغراف ديالي دونك بيان سور باراغراف سو تيرمين باغ بوين. دونك احنا كملنا الباراغراف ديالنا اونطري، عاوتاني غادي نكتب دوزيام باراغراف حتى كنكمل لو تكست ديالي اي ابري عاد كنبدا لا ميزون فورم. نرجع للدوكيمون ديالي اللي ديجا كتبت. دونك فوالا بحال مكتوب في الاول افيك لا تاي 11 اي لو ستيل باغ ديفو. غادي نلقاو الا كان عندكم لو مايكروسوفت وورد 2007 غادي تلقاو كاليبري باغ ديفو. المهم حنا نخليو هاد فوالا كاليبري باغ ديفو. دونك هذا هو لو ستيل اي لو تكست ديالي اللي مكتوب في الاول باغ ديفو. الوغ ملي كنكمل ليكريتور ديال لو تكست خاصنا نحاولوا نقادوه. الوغ باش نقادوه اول عمليه خاصنا نعرفوها هي العمليه ديال لا سيليكسيون. اذا الا ما درتش لا سيليكسيون بحال هذا الشكل على ان كاركتير او لا على ان مو او لا على اون لين او لا باراغراف او لا جمله كامله، دونك ما يمكنليش نطبق عليها حتى حاجه، ني لا كولور ني لا تاي ني لا بوليس et ainsi de suite. دونك لا سيليكسيون كتقتضي دونك غادي نجيب لو بوينتور دو لا سوري او ديبي اي نحاول نبقى بارك على لا سوري ونجر جوسكا لو بوين كو جو ديزير حتى البلاصه فين بغيت، يا اما غير هاد الكاركتير اللي هو ا او لا الكلمه كامله دونك ابليكي او لا لا لين كلها حتى البلاصه فين بغيت نزيد جو بو ديبلاسي اون با. دونك غنلاحظوا لا سيليكسيون ديالي حتى كنوصل للبلاصه اللي بغيت اي جو غولاش ونبعد من لو بوينتور. دونك فوالا نوتر سيليكسيون. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه الا بغيت نسيليكسيوني لا لين اونتيير لا لين كلها، دونك سو ني با لا بين باش نجي من الاول وانا كنشطب على هاد لا لين. دونك يمكن لي نجي لو ديبي حتى كيبان ليا لو بوينتور ديال لا سوري سو فورم ديال ان فلاش
avec simple clic, le texte sera sélectionné. Ou là, la ligne en parallèle sera sélectionnée. إلا بغيت نسيليكسيوني هذا الباراغراف دونك يمكن لي كما قلنا غنبدا ابارتيغ من في ملي كيعطيني لو بوينتور دو لا سوري سو فورم ديال اي ونشطب على لو تكست ديالي حتى البلاصه فين بغيت. او لا كما قلنا الا بغيت الباراغراف كلها غنجيب لو بوينتور حتى تبان لي لا فليش ونبقى هابط مع لا مارج. دونك هذه كتسمى لا مارج اللي هي الهامش كتكون اغوش وكتكون الفوق اي à droite et même chose en bas. Donc voilà le paragraphe sélectionné. Donc il a besoin de sélectionner une ligne. Donc simple clic sur la marge et d'un simple clic il y a la sélection على le texte ou على la ligne en parallèle. بغيت نسيليكسيوني بالطريقه الثالثه ولكن ملي كتكون عندي باراغراف. دونك غنمشي للبلاصه في الهامش وغندير دوبل كليك. Donc double clic, elle permet de sélectionner un paragraphe en parallèle. ولكن إلا بغيت نسيليكسيوني لو تكست كامل يا إما نبدا أبارتيغ من هاد الأ لو إي ديال لو بوينتور دو لا سوري وأنا غادي كنشطب على لو تكست ديالي وهذا غادي يطلب مني الوقت على حساب لا طاي ديال لو تكست. أولا كما قلنا غنبدا من لا بروميير لين ولكن لو بوينتور دو لا سوري غيكون في الهامش وغنمشي فيرتيكالمون مع الهامش حتى لا لين او حتى الباراغراف اللي بغيت. وإلا بغيت لو تكست كامل دونك غندير 3 كليك. سامبل كليك اللي سيليكسيون لا ليني اللي مقابله مع البوينتور دو لا سوري. دوبل كليك اللي سيليكسيون الباراغراف اللي مقابله مع البوينتور دو لا سوري. et 3 كليك il sélectionne tout le texte. هذه هي الطريقه ديال لا سيليكسيون ديال ان تكست. نحاولوا نديروا دي زوبيراسيون على لو تيتر. دونك جو سيليكسيون لو تيتر avec cette méthode او لا نشطب على لو تكست ديال لو تيتر وغادي نمشيو عندي هنا لا زون تاي دو بوليس. الو تاي دو بوليس في 2007 فيها هاد البوطون وفيها اغروندير لا بوليس هي ا الكبيره و بوتيتا فيها ريدوير لا بوليس. الا بركنا على بوتيتا عندي هنا لا تاي 11 نبرك على ا غادي تبان ليا 10 نبرك مره اخرى غتبان ليا 9. كل ما بركت دونك لا تاي دو بوليس كتصغر. الا بركت على غرون ا لا تاي دو بوليس كتكبر. وغادي نلاحظوا هنا عندي لي نيميرو المينيموم كاينه 8 9 10 11 ولكن ملي كنوصل ل 12 كنلقاو 13 ما كايناش. ميم شوز 14 16 كنمقز بجوج. اون فوا كنوصل عاوتاني ل 24 غنلقى هنا كنمشي اولا 26 اي 28 عندي 36 من 28 جوسكا 36. مي الا بغيت انا لا طاي 30 لا طاي 32 اولا هنا لا طاي 13 دونك في هذه الحاله هذه كندخل لهاد لا زون وغادي نيفاسي دوك لي كاركتير اي جو تاب 13 avec les touches de clavier et je clique sur entrée de clavier ou had la taille sera affectée à la zone sélectionnée. Donc on dit le titre avec la taille 13. Et la brite on modifie l'alignement. Donc l'alignement on dit là alignement à gauche, là au centre, on dit là alignement à droite. Le titre il se déplace à gauche, à droite, le centre. هنا عندي جوستيفيي غنحاولوا نطبقوها على نوتر تكست اي نزيدو كومون موديفي لا بوليس النوع ديال الكتابه. دونك عندي هنا باغ ديفو سي كاليبري ما نساوش توجور لا سيليكسيون. اذا غنمشيو لكاليبري في هاد لا فليش ديال كاليبري اي غادي نلقاو كامبريا كاين تيم نيورومون. ونلاحظوا اون فوا كندوز على هاد لي ليست ديال بوليس دونك حتى لو تيتر ديالي كيتبدل الشكل ديالو. دونك عندي تيم نيورومون اريال دونك الجيريان اندلس اي انسي دو سويت. دونك اريال بلاك. الا بركت مثلا على اريال دونك نوتر تيتر سيكري اون اريال. لاحظوا
لو تيتر سيليكسيوني مكتوبه هنا عندي اريال، وإلا بركت على لو تكست غتبقى ليا مازال كاليبري باسكو جي ديجا سيليكسيوني كو لو تيتر. ولكن الا بغيت نبدل الكتابه ديال لو تكست ديالي حتى هو خصني سيليكسيونيه باش يمكن لي نرجعو فيغ ان اوتر ستيل دو بوليس او لا لا تاي اخرى. غنلاحظوا هنا بالنسبه للباراغراف الاولى دونك النوع ديال الكتابه ديالها مختلف على الباراغراف الثاني. والى الدرس المقبل ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.